الرحمن الرحيم. يا أمة محمد، يا شباب أمة محمد، ليه تستغيث؟ الأطفال يستغيثون. 10 فتاة من الأطفال من 3 ساعات لم نستطيع إخراجهم قربان الموت، قربان الأسد. تقصد الأرواح في مدينة دير الزور. وين النخوة؟ وين الأمة؟ وين الإسلام؟ إحنا بنات أمة محمد، نساء أمة محمد تستغيث، بنات أمة محمد تستغيث. وينكم يا أهل النخوة؟ وينكم يا أهل القرى؟ يا شباب أمة محمد بكل مكان، نحن نستغيث يا الله، نحن نستغيث. فهل لنا من مغيث؟ لا تردون على الحكام العرب، كلهم خونة، كلهم باعونا. احنا بنات أمة محمد، أعراض بنات أمة محمد يستغيثون. يا غياث المستغيثين أغثنا يا الله. آليات بسيطة، ما قدرنا ننقذ 10 أطفال تحت الأرض، ما قدرنا ننقذ. شوفوا كل الشباب، نقيل أمامي عندنا شباب، فصرنا نريد ناس تدعينا، نريد مال، نريد سلاح، نريد معونات تكفي. بيتهم افتحوا على حالكم، افتحوا على اشتراككم يا حكام العرب. بنات أمة محمد تنتهك أعراضهم. حسبنا الله ونعم الوكيل. تنحر النساء والأطفال في الشوارع، ينحرون الشباب في الشوارع. يا عدو الحرس الثوري أجعدان، وانكم يا أهل القرى، يا قاعدين تخزنون الأمجاد وانكم تبعثون الإسلام. شكون تستنون لا تشوفون مجردات في الشوارع، لا تشوفون يفتكون أعراضنا الآمن. لا هذا تكون حرام عليكم قتلى بالمئات وجرحى بالمئات وما في شهادة طبي. والله العظيم يا أطباء دير الزور راح تتحاسبون، أقسم بالله راح تتحاسبون. والله العظيم راح نعلقكم قبل ما تشاروا أجسامهم. أقسم بالله العظيم أسماءكم مسجلة والتاريخ مسجل، وتكون يشهد عليكم. حسبي الله ونعم الوكيل عليكم، حسبي الله ونعم الوكيل عليكم يا حكام العرب. يا بسوم عليكم، ما بيكم نخوة ولا بيكم حمية ولا بيكم يقول لا واحد لا إله إلا الله محمد رسول الله. وأنتم